عتقوا الفرقة، حيت راه الا طاحت مشكل كبير ومشينا فيها. المغرب كله كيهضر على اولمبيك اسفي، وكل واحد عنده النظريه، واش غادي يطيحوا واش ما غاديش يطيحوا. donc الاخوان، جا الوقت نهضروا على اولمبيك اسفي. فرقه مسويه كتحتل المركز 15 وقبل الاخر، على بعد غير نقطة واحدة من المركز الاخير اللي هو ديال توارقه، بعد جوج نقاط على يعقوب منصور في المركز 14. اولمبيك عنده اكبر سلسلة مباريات بدون فوز في المغرب ب8 الماتشات، ولكن ماشي هادشي هو الوحيد اللي مخلينا نكونوا في هذا المركز. فرق بحال يعقوب منصور اللي كانت مؤخره الترتيب بينوا على مستوى عالي في ماتشات الخمسة الاخرين، بثلاثة تعادلات وجوج رباحات ضد فرق كبار. في نفس هذه الفترة ديال خمسة الماتشات، اولمبيك عندها ثلاثة تعادلات وجوج خسارات، وهاد جوج خسارات جاو بطعم مر، حيت بجوجهم كانوا رابحين فيهم ب1-0 ضد اتحاد طنجه وحسنيه اكادير. هادشي اللي خلى الجمهور المسفيوي ينفعل، حيت كاين فرق كبير بين المسار اللي داروه في الكونفدراليه والمسار اللي دايرينه في البطوله. ولكن بصراحه، في الراي ديالي الشخصي، تفرجت في كل ماتش ديالهم وما قنعونيش. لعبوا جوج ماتشات مزيانين اللي ضد الوداد، الوداد كان خرج لها الحارس بالحمراء وعطاهم pénalty et cetera et cetera، والماتش ديال اتحاد العاصمة اللي اتحاد العاصمة خدات بيلانتي وشوية كان الاراء شوية مختلفين على الحكام. اما بصراحة ما لعبوش مزيان، فهمتي؟ الا جينا نهضروا على جوليبا، الا جينا نهضروا على par exemple سان بيدرو، الا جينا نهضروا على الملعب التونسي، ما لعبوش مزيان. زطوا ريوسهم اللي ما لعبوش مزيان، يعني كاين واحد الغياب ديال واحد الاداء، وكان ماركيو بيلانتيات وكان ماركو في دقيقة واحد وكنرجعوا اللور et cetera. ماشي مشكل، الكره جات باش تلعب، لعبوها وربحوا، سالينا. ولكن دابا فاش كتجي تشوف، كنلعبوا مزيان ولكن ما كنربحوش، كنماركيو حنا الاولين وكيتماركا علينا جوج. المشكل ديال من؟ واش ديال اللعابه؟ واش ديال المسيرين؟ واش ديال المدرب؟ الجمهور ولا كيعاير كلشي ولا كيقول بلي كلشي بغى يمشي. حنا ما عندناش مشكل، بغيتي تبدل المدرب، بغيتي تبدل الرئيس، بغيتي تخليهم، ماشي مشكل. المهم لقى الحل، حيت الفرقة الا طاحت راه غيوقع مشكل كبير، حيت راه الماس ما طاحت وبقات تما، طنجه طاحت وبقات تما، كوديم طاحت وبقات تما. طنجة 8 سنين وماشي في بطوله، الماس 4 سنين، لوسيكا والكاك ومراكش طاحوا حتى الهوات، تطوان كطلع وتهبط، تطلع وتهبط، ما كاينش واحد الاستقرار. donc المشكل هو انك الا طحتي راه ما عندكش ضمان انك تعاود ترجع، surtout اننا كنهضروا على فرق كبار و des budgets كبار بحال الماس، بحال طنجه، الكاك، فهمتي؟ عندهم تاريخ، فهمتي؟ donc ال budget اللي عندهم والجماهير اللي عندهم والتنظيم اللي عندهم والتاريخ اللي عندهم، هادشي كامل، واخا هكاك طاحوا ال deuxième série، طاحوا الهوات وما قدروش يطلعوا تا بزز. donc اسفي بثالث اضعف هجوم وثاني اضعف دفاع، خاصنا نلقاو حل، ما خصناش نبقاو نطيحوا. لقاو حل، ما يمكنش كل ماتش نبقاو نعولوا على بيلانتي ولا هادي ولا هذا ونعاودوا يتماركا علينا، ما يمكنش. والانضباط هو ما كاينش، عندنا ست الحمرات، وقيلا ثاني اكثر عدد ديال الحمرات في البطوله. المشكلة ماشي غير في المدرب، راه اسفي كتلعب كره زوينة وكتوصل الكره حتى لل carré 18، ومثلا لا كوني، الخنوس، لا النجاري، الرحولي بعد النوبات كيشد كره كيبقى غيدور في بلاصتو. عتقوا الفرقه، حيت راه الا طاحت مشكل كبير ومشينا فيها.